السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم فوربيرز تشانل. عفوا. في البداية أود أن أرحب بكم في حلقة جديدة وفي موضوع جديد تحت عنوان لا تبخل على طيورك بهذه المواد خاصة في مرحلة الراحة. لماذا يا إخوتي؟ لأن مرحلة الراحة يكون هناك تنويع كثير للأغذية للطائر كما سبق وذكرنا، فبالتالي وجب علينا أول شيء وقاية الجهاز الهضمي للطائر تزويده بالكالسيوم كما سبق وأشرنا، الكالسيوم الذي فقده الطائر في مرحلة غيار الريش، وكذلك وقايته من بعض البكتيريا والأمراض. فما هي هذه المادة التي تعمل على كافة هذه الأشياء؟ هذه المادة يا إخواني ببساطة وهي تراب النمل. تراب النمل يا إخواني لا تستغنوا عنه خاصة في مرحلة الراحة. لماذا؟ لأنه غني بالكالسيوم، هذا أول شيء. ثاني شيء، من بين أسرار بقاء الطيور في البرية بصحة جيدة وهو تناولها لتراب النمل أو التراب الأحمر. فكما نعرف يا إخواني فإن الطيور ليست كباقي الثدييات، ليس لديها أسنان لمضغ الطعام، فبالتالي تحتاج إلى مواد تساعدها في هضم الطعام، ومن بين هذه المواد وهي الحصى. كما تلاحظون تراب النمل الذي يكون به بعض الحصى الذي يساعدها في هضم الطعام بشكل جيد. وهنا سنكون قد حافظنا على الجهاز الهضمي لطيورنا وتزويده بالكالسيوم لتعويض النقص الذي فقده خلال مرحلة غيار الريش، وكذلك وقايته من بعض البكتيريا والأمراض. كانت هذه حلقة اليوم. بالنسبة لطريقة التقديم فأنا أضع القليل هكذا في هذا المعلف الصغير وأعلقه في قفص الطائر مباشرة لكي يساعده على الهضم. شكرا لكم على حسن المتابعة.